سلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك ابوي؟ ابوي، انت كل شي جبت لنا من الارض، تقدر تصعد لنا الفضاء تجيب لنا اكلهم؟ انا اخلي شغله بنفسك لعيونك، هسه راح اصعد للفضاء. الشذره رنشيبر احسن مني، هسه راح اصعد للفضاء وشوف ايش راح اجيب. مرامتي عاجب الشغلة وعوفه، للفضاء راح اصعد من وراه. ابو جلده هنا، خاف الصاروخ يأذي الغراض مالتي. واحد، اثنين، ثلاثة. مكانش خالي مرام، اشكال والوان دا اشوف. انا اخلي شغله بنفسك، راح انزل للارض واجيب لك الاكل مال الفضاء. لك ابوي، اذا تسمعني عوفه، ما اريد اكل، بس انزل لنا سالم. هلو مرومه، جيت جيت جبته وجيت. مرام، جيتك وجيت، جبت للاكل. ما تعبتك، بس هذا الشيء شنو بداخلي؟ اول واحد بالعراق علي كيكي يوفر الاكل مال فضائيين من الفضاء، العلي كيكي. عليك والله ابويا، اسمع للقرمشه. هذا الاكل مال الفضائيين، ياكلون ايس كريم مجفف. هذا الاكل مال الفضائيين يتوفر بنكهتين، بالفانيلا تعلاقه وبالكاكاو. وبيش راح ابيعه؟ بالفضاء ينباع ب 80، ب 70 الف، لان اكل ماكو هناك. وعلي كيكي راح ابيع كيس ب 6000 دينار، والكميه خير من الله. دز يا ابو جلده.